بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا وسهلا بيكم وكل سنة وانتم طيبين. يلا بينا النهارده إن شاء الله نبدأ في حل 3 نماذج استرشادية لسنة 2018. خدوا بالكم الثلاثة برضه نفس الكلام، مهمين ولامين حاجات أكبر ولامين أفكار جديدة وأفكار جميلة، عشان كده يبقى حلينا مع بعض امتحانين لأن 2020 2019 2 وهنا والنهارده 3 يبقى حلينا مع بعض 7 امتحانات الجبر. يلا بينا على طول نبدا في اول امتحان النموذج الاولاني اهو. نركز كده مع بعض. دايما قبل ما ابدا تاخد بالك ان في السنه بينزل فيها نماذج استرشاديه دايما بتبقى نفس اشكال مسائل الامتحان. احنا النهارده بنتدرب على فكر لاشكال الامتحانات. الامتحان غالبيته سهل الا بمسالتين او مساله تدل على الفرق ما بين الشخص اللي بيفهم شويه والشخص العادي. انا متاكد ان كل طلابي وكل طلاب علم الرياضه بيفهموا وزي الفل ان شاء الله. طيب if NC5 to NC4 equal 3 to 1. طبعا احنا عندنا NC5 عندنا القانون، المفروض ان احنا خلاص بقى NC4 equal ال ما نعرفهاش minus 4 plus 1 over 4 equals 3 to 1 equals 3 over 1. عايز بس كده الاجابات تبقى قدامنا. ان minus 5 بلس 1 احنا بناخد الكبير بلس 1 over 5 equals 3 over 1. طبعا الموضوع سهل، لو عملت الكروس مالتيبليكيشن يبقى n هنا minus 4 equals 15، يبقى ودي ال 4 الناحيه الثانيه تطلع ال n equal 19 وتبقى المساله اتحلت. ال n equal 19 ويبقى الانسر الصح هي الانسر نمبر دي. الانسر الصح هي الانسر نمبر دي. طيب تعال نشوف نمبر 2. نمبر 2 بيقول لك the first term in the expansion according to the descending power of x equals the first term، يعني عايز T4. طيب ما احنا حافظين T4 equal اهو T4 equal n اللي هي 4 C3 x باور 4 minus 3 يبقى 1 multiply 1 over x all power 3. هو اللي بيقول لك 4 C3 في x، طبعا هنا x over x باور 2 يبقى هنا x تايمز هنا x باور 3 تحت تايمز x يبقى 1 over x باور 2. 4 C3 ب 4 يبقى 4 over x باور 2. انا زي ما بقول لك الامتحان او الامتحانات كلها بتيجي بسيطه ولكن بتفرق بين واحده وواحده. تعال نشوف كده نمبر 3 مع بعض. نمبر 3 بتقول اهو اكسرسايز نمبر 3 بيقول لك لو عندك الايب ده والبيب ده then a dot b. طبعا يعني كلام بسيط جدا، يبقى الفيرست تايمز الفيرست 14 بلس second times second يبقى نيجاتيف 8 بلس 1 times 1 ب 1 equal يبقى 14 minus 8 equal 6 بلس 1 فتطلع الانسر 7 ويبقى حليناها. تعال نشوف نمبر 4. امتحان الالجبر من الامتحانات اللي لازم منها الفول مارك ان شاء الله باذن الله. prove that ان الاكس سكوير على 2 over x power 3 all power 11 doesn't including a term contains x power 3. طبعا يلا بينا نجيب الجنرال تيرم تي ار بلس 1 اهو تي ار بلس 1 equal 11 سي ار 11 سي ار x power 2 all power اهو x power 2 all power 11 minus ال r 11 minus r multiply 2 over x power 3 all power r. يبقى الباور بتاع الار هيبقى 2 times 11 يبقى 22 minus 2r
minus 3r. هو بيقول لك اثبت ان هي ما فيهاش x باور 3 يبقى equals 3 عشان يطلع ده نيجاتيف 5r. وادي 22 الناحيه الثانيه minus 3 يبقى نيجاتيف 19 يبقى ال r equal 19 over 5 that don't belong to natural number. هو لازم يطلع belong to natural number or z positive يبقى فعلا هي not containing the x power 3. طيب تعالى نشوف number 5. number 5 بيقول لك find the volume of parallel pipe in which the three parallel adjacent sides are represented by the vector A و B و C. طبعا يعني معناها ان ال A dot B times C. في حاجات بقى سهله مش عايز اقف عندها كتير اهو. يبقى 3 نيجاتيف 4 1 0 2 نيجاتيف 3 والتالت 3 2 و2 ونفك الديترمينيشن بتاعنا هيطلع الكلام ده اهو 3 تايمز 2 تايمز 2 ب 4 ماينس نيجاتيف 6 يبقى 10 ماينس 4 تبقى بلس 4 مالتبلاي اهو 0 تايمز 2 ب 2 يبقى ماينس نيجاتيف 9 تبقى 9 بس اهو بلس 1 تايمز 0 1 تايمز 0 تايمز 2 ب 2 ماينس 6 يبقى نيجاتيف 6 عشان يطلع الكلام ده ب 60 عشان يطلع ده ب 60 ويبقى طلعت معانا ب 60 يبقى الفوليوم ايكوال 60. طب لو طلعت بالنيجاتيف نخليها احنا ايه؟ نحط لها ابسوليوت فاليو ونديها البوزيتيف البوزيتيف. The number of the way in which 4 cars park adjacent in a parking area in the form of a row contains 10 places for parking equals. دي برضه من المسائل المهمة جدا مهمة جدا. ليه يا مستر مسألة مهمة جدا؟ عشان المسألة دي فيها حتة مهمة قوي. ايه الحتة المهمة قوي؟ لما يبقوا فوق كار عايز اركنهم جنب بعض في مكان بيشيل 10 بليسز يبقى بعمل كده 10 ماينس 4 بلس 1 فاكتوريال لفوق اللي هي كانت n ماينس r بلس 1 فاكتوريال الار عشان تطلع 7 فاكتوريال 4 اللي هي هتطلع ب 168 ويبقى دي هي الانسر المظبوط. دي مسألة مهمة جدا جدا. طيب تعال نشوف نمبر 7. نمبر 7 بيقول لك لو الزد ده then the principle او الامبليتيود of the z is. خد بال حضرتك من الاخر. النيجاتيف دي يعني كده تبقى 5 كوزاين النيجاتيف بتاعت ال 5 لازم تبقى بوزيتيف اهي 5 كوزاين نيجاتيف 60 بلس ساين بلس بقى 60. خد بالك الكوزاين بتاعت النيجاتيف يبقى كوزاين 60 بلس ساين 60. النيجاتيف اللي بره دخلت للكوزاين في الانجل فمشيت ودخلت على النيجاتيف ده خليته ايه؟ بوزيتيف. يبقى الانجل بتاعتنا هي هتطلع ب الانسر نمبر A وتبقى الانسر ب 60 وتطلع الانجل ب 60 ديجري. طيب اللي بعد كده نمبر 8 the length of the diameter of the circle the length of the diameter of the sphere انا اسف اهو الايكويشنز دي بس هنا لاعب معانا في الايكويشن نعملها كلها تايمز 3 لازم الاول اعملها كلها ديفايدد 3 باكس سكوير بلس واي سكوير بلس زد سكوير بلس ديفايدد 3 تبقى 6x ماينس ديفايدد 3 يبقى 8y بلس 4z بلس 1 equals 0. هنعمل ديفايدد نيجاتيف 2 ديفايدد نيجاتيف 2 ديفايدد نيجاتيف 2 ديفايدد نيجاتيف 2 عشان تطلع دي نيجاتيف 3 and 4 and نيجاتيف 2. يلا الاولاني سكوير يبقى 9 بلس 16 بلس 4 minus الار سكوير equals 1 اهو 9 بلس 16 يبقى 20 يبقى 29 minus 1
يبقى نيجاتيف 28 عشان يطلع يعني تطلع روت 28 اللي هي هتطلع فوق روت 7. الدي لازم يبقى جوه. الدي لازم يبقى جوه عشان ساعات يضحك عليك ويجيبها لك بره يبقى تعمله نيجاتيف دي. يبقى الدي اللي احنا بنعمله ال سكوير بلس كي سكوير بلس ان سكوير ماينس في سكوير ايكوال الدي ده لازم يبقى جوه معاهم عشان يخش هتبقى ايكوال زي ايه؟ زيرو. طيب نمبر 9 عايزك تثبت ان الديترمينيت ده ايكوال زيرو. طبعا الموضوع سهل جدا جدا جدا. ازاي يا مستر سهل جدا؟ هو لو انا مسكت الفيرست رو ده الفيرست كولوم ده عملته تايمز 2 يبقى 2 تايمز سي 1 بلس سي 2 فيطلع ايه يا جماعه؟ ادي اكس ادي واي ادي زد زي ما هي. هنا ده تايمز 2 يبقى اكس سكوير بلس 2 اكس بلس 1. طب وهنا واي سكوير بلس 2 واي بلس 1. طب وهنا زد سكوير بلس 2 زد بلس 1. وفي الاخير اكس بلس 1 all باور 2 واي بلس 1 all باور 2 زد بلس 1 all باور 2. ويبقى الرو ده الكولوم ده هو الكولوم ده لان لو فكيت ده اكس سكوير بلس 2 اكس بلس 1 يبقى سي 2 ايكوال سي 3 يبقى الديترمينيشن ده ايكوال 0 من غير ما فكه يبقى خلصت مسألتنا. طيب تعالى نشوف نمبر 10. نمبر 10 كانت بتقول لحضرتك الآتي. نمبر 10 اهي the measure of the angle between the two straight lines دول طبعا كلام فاضي خالص بس خد بالك الاكس يبقى 2 الدي 1 هيبقى 2 والواي ايكوال 0 يبقى بزيرو. الواي ايكوال 1 يبقى الدايركشن فيكتور عند الواي بزيرو والدايركشن فيكتور عند الزد بنيجاتيف 2. طيب ودوت الدي 2 اللي هي بعد الكي 1 و2 اوفر النورم بتاع الاولاني 2 باور 2 ب 4 بلس 2 باور 2 ب 4 يبقى روت 8 وهنا 2 باور 2 ب 4 بلس 2 باور 2 ب 4 1 باور 2 يبقى روت 9. شيفت كوزاين هتطلع الانجل معانا على طول ب 45. تطلع الانجل على طول ب 45. طيب تعالى نشوف اللي بعده نمبر 11 اهو بيقول لك find the algebraic form of the algebraic form of the vector A بحيث النورم بتاع A equal 5 and in the form of the coordinate axes are equal measures. طيب ما هو يعني ايه equal measure؟ يعني كوزاين سكوير سيتا اكس equal كوزاين سكوير سيتا واي equal كوزاين سكوير سيتا زد يعني 3 كوزاين سكوير equal 1. يبقى كوزاين سكوير بس كوزاين سكوير بس للاكس ايكوال 1 اوفر 3 يبقى كوزاين اكس بس ايكوال 1 اوفر روت 3 بوزيتيف او نيجاتيف طبعا. يبقى الالجبريك ميجر بتاعتها 5 تايمز بوزيتيف او نيجاتيف او خليها بوزيتيف او نيجاتيف باي 1 اوفر روت 3 1 اوفر روت 3 1 اوفر روت 3 يعني 5 اوفر روت 3 بوزيتيف او نيجاتيف 5 اوفر روت 3 بوزيتيف او نيجاتيف 5 اوفر روت 3 بوزيتيف ونيجاتيف 5 اوفر روت 3. يبقى لما قلت لك الكوردينيت اكسس عامله انجلز قد بعض فانت فهمت ان كوزاين سيتا اكس قد كوزاين سيتا واي قد كوزاين سيتا زد وهي بتبقى مسألتك اتحلت. بيقول لك كبروف ذات ان triangle ABC is a right angle triangle at B. طبعا مسألة سهلة جدا. احنا ممكن نحلها بالطريقة الأولى نجيب ال AB ونجيب ال BC ونجيب ال AC وناخد واحد فيهم سكوير جريتر ذان ايكوال السم بتاع الاثنين التانيين اهو. فالاي بي هيبقى بي ماينس اي يعني نيجاتيف 2 ماينس 2 يبقى 4 نيجاتيف 2 ماينس 2 يبقى نيجاتيف 4 باور 2 تبقى ب 16 بلس خد الثانيه 5 ماينس 1 تبقى 6 باور 2 ب 36 بلس 1 ماينس 3 هتطلع نيجاتيف 2 باور 2 ب 4 يبقى هنا 40 و 11 يبقى
نطلعها بقى ونجيب البي سي ونجيب الاي سي، هنلاقي اتنين منهم الصم بتاعهم سكوير ايكوال الاتنين التانيين بلس بعض سكوير، متهيألي كده مفيش حد ما يعرفهاش، كلنا عارفينها كويس. distance between two points عادية خالص بتاعت أول درس خدناها في السوليد جيومتري. طيب تعالى نحل بقى نمبر 13. نمبر 12 الأول تقول لك لو 1 أوميجا وأوميجا باور 2 are the cubic root of 1 of ده، ماشي؟ equals يبقى ده تايمز ده equals كام؟ طب تعالى احنا بسرعة نقول، احنا قلنا أول ما نلاقي 1 يبقى أوميجا باور 3. اوميجا باور 3 على اوميجا تبقى اوميجا باور 2، في اوميجا باور 2 تبقى 2 اوميجا باور 2، ادي الاولى. طب والثانيه برضه هنا اوميجا باور 3 على اوميجا باور 2 بقت 1 بلس اوميجا، 1 بلس اوميجا اللي هي بنيجاتيف اوميجا سكوير اول باور 2، سوري نيجاتيف اوميجا بس، نيجاتيف اوميجا بس سكوير باور اهي. يبقى هنا اوميجا باور 2 اوميجا باور 2 اوميجا باور 4 اللي هي 2 اللي هي اوميجا باور 3، والنيجاتيف ماشي مع الباور 2، فيطلع العنصر بتاع الكلام ده كله بكام؟ ب 2 بس. تاني اوميجا النيجاتيف هيمشي تبقى دي اوميجا باور 2، اوميجا باور 2 في اوميجا باور 2 تاني اهو، دي باور 2 تبقى 2 اوميجا باور 2 تايمز اوميجا باور 2 مظبوط؟ يبقى هتبقى 2 اوميجا. وبيقول لك the cubic roots واوميجا باور 2 are the cubic root of ده. هنا يا جماعه 1 بلس اوميجا يبقى نيجاتيف اوميجا باور 2، نيجاتيف اوميجا باور 2 اول باور 2 تبقى اوميجا باور 4 هي اوميجا تايمز اوميجا، فتطلع الانسر بكام؟ ب 2 بس. طيب اللي بعد كده نمبر 13. Number 13, the length of the perpendicular drawn from the plane is cancelled. Number 14 اهو number 14 لو الزد ده then the exponential form of z، طبعا خلاص كلام فاضي جدا، واضح ان الار عند الكل 2، يبقى انا عايز السيتا. tan سيتا ايكوال روت 3 اوفر 1، شيفت 10 هتطلع السيتا ب 60. طب هي موجوده في انهي كواد؟ ده بوزيتيف نيجاتيف، بوزيتيف نيجاتيف يبقى احنا في الفورس كواد 360 ماينس 60 فتطلع 300. احنا اتفقنا ما ينفعش الانجل اكبر من 180 لو شايلين منها 360 فتطلع نيجاتيف 60 اللي هي نيجاتيف باي اوفر 3. يبقى فين الانجل النيجاتيف باي اوفر 3 اللي هي اول واحده؟ يبقى 2 e باور نيجاتيف باي اوفر 3. طيب دي نمبر 14. نمبر 15 is cancelled. نمبر 16 بتقول لحضرتك الاتي، ركز معايا كويس اهو. نمبر 16 بتقول لك prove that ان التو بلين دول تاني نمبر 16 معلش prove that ان التو بلين برضه 16 cancelled. تعالى بقى ل 17 بيقول لك the direction cosine of the vector A. طبعا احنا لسه قايلين بناخد الفيكتور على النورم بتاعه، يبقى نيجاتيف 2 اوفر، خد بالك 2 باور 2 بلس 1 يبقى 4 بلس 1 5 بلس 4 9، تحت روت تبقى 3 و 1 اوفر 3 و 2 اوفر 3 اهو اللي هي الانسر نمبر دي. طبعا كلام فاضي خالص، كلام فاضي خالص، الكوزاين فيكتور او دايركشن كوزاين. طب تعالى نشوف اللي بعد كده برضه نمبر 18 is cancelled. طيب تعالى نشوف نمبر 19 اخر واحده في امتحاننا. الزد ايكوال ده by the cubic root of the exponential function. طيب تعالى على شكل exponential function. احنا دي الزد يبقى انا عايز كيوب روت للزد، فهتبقى كيوب روت لل8 تبقى 2 كوزاين 30 بلس 2 باي ان اوفر 3 بلس ساين اي ساين 30 بلس 2 باي ان
over 3. وهنا هنبدأ نعوض عن ال n ماما ب 0 وعن ال n ماما ب 1 وعن ال n ماما ب 2. لو عوضت عن ال n ب 0 بقت 30 over 3 يبقى 2 كوزاين 10 بلس i ساين 10. وهنعمل 10 over 180 عشان نعرف الاي بكام، اي باور كام. اهي هتطلع اول واحده اي باور 1 over 18 اهي اي باور، طبعا هي باور كيوب روت لل 8 يبقى ب 2 اهي 2 باور 1 over 18 باي اي. طيب والتانية هتطلع اي باور 13 over 18 باي اي، والتالتة هتطلع اي 2 اي برضه باور نيجاتيف 11 over 18 باي. يبقى انا هعوض عن ال n ب 1 تبقى 30 بلس 360 over 3 اللي هتطلع 13 over 18. هعوض عن n ب 2 تبقى 4 باي، يعني 4 تايمز 360 بلس 30 over 3 وابقى حليت مسألتي. النوع الثاني اللي هي find the two square root of negative 5 و negative 12i find the square root of the two complex. احنا ممكن نحل المسألة دي بطريقتين. يعني ممكن احنا الأول نحل دي بإن احنا نحولها الاكسبوننتال لتريك فورم، يعني نقول كده z equal negative 5 minus 12i ونروح نجيب الr ونجيب الثيتا وبعدين نجيب لها السكوير روت. دي طريقة. طب الطريقة الثانية اللي هو عايزها هنا أكتر، يعني الطريقة الثانية اللي هو عايزها هنا اللي هو عايز يقول لك find the two square root، يعني عايز السكوير روت بتاع 5 minus 12i نيجاتيف 5 minus 12i. لو احنا قلنا إن ده كده equals x بلس yi هنعمل سكوير للناحيتين فيبقى نيجاتيف 12 نيجاتيف 5 minus 12i equal ده كده سكوير. يبقى لو انا عملت سكوير كده يبقى ده سكوير وده سكوير. طيب ده هيدينا ايه؟ هيدينا الاولاني سكوير اكس سكوير، الاخراني مش بوزيتيف واي سكوير يبقى نيجاتيف واي سكوير اهو بلس 2 اكس واي اي، يبقى الاولاني سكوير والاخراني سكوير بس بالنيجاتيف عشان اي سكوير هتخليه بالنيجاتيف. من ده نقدر نقول ان الاكس سكوير ماينس واي سكوير طلع بنيجاتيف 5. ادي ايكويشن. من التاني نقدر نقول ان 2 اكس واي طلعت بنيجاتيف 12. يبقى احنا من هنا ممكن نقول ان الاكس بس ايكوال نيجاتيف 6 اوفر واي ونعوض بيها هنا ونجيب الاكس ومنها نجيب الواي. يبقى تعالى نعملها مع بعض اهو، نكملها مع بعض اهو للاخر اهو. يبقى الاكس نيجاتيف 6 اوفر واي، تعالى نعوض بيها هنا. يبقى 36 over y square minus y square equal negative 5. هنعمل تايمز y square فيها كلها يبقى 36 minus y power 4 equal negative 5 y square. هاتهم كلهم هنا تبقى y power 4 minus 5 y power 2 minus 36 equals 0. وهنعمل فاكتورايزيشن اهو يبقى y باور 2 y باور 2 واحدة بالماينس واحدة بالبوزيتيف. خد بالك ال 36 دي 9 تايمز 4 اهو. من هنا كده يبقى الواي باور 2 ايكوال بوزيتيف او نيجاتيف 3. ومن هنا كده الواي باور 2 تبقى ايكوال نيجاتيف 4. خلاص دي كانسل. ها لو الواي ب 3 يبقى الواي بس هنا بوزيتيف او نيجاتيف 3. لو الواي ب 3 تبقى الاكس ارجع اجيبها، ولو الاكس اهي لو الواي ايكوال 3 ولو الواي ايكوال نيجاتيف 3 نرجع نجيبها من هنا اهو. لو الواي ايكوال 3 تبقى الاكس بكام؟ نيجاتيف 6 اوفر 3 يبقى نيجاتيف 2. لو الواي ايكوال نيجاتيف 3 تبقى الاكس ايكوال 2. يبقى البوينت الاولى نيجاتيف 2 اند 3 والثانيه 2 اند نيجاتيف 3. يبقى كده حلينا مسألتنا وخلصنا الامتحان الاسترشادي الأول. زي ما قلت لكم الامتحانات الاسترشادية اللي باقية سهلة والمسائل تقريبا خدنا معظم أفكارها، فده يخلينا نبقى مركزين مع بعض كويس جدا في الآتي. طيب تعال نشوف الامتحان الاسترشادي الثاني اهو.
بيقول لك 12 players is partitioned in the swimming competition by how many way can the first and second and third places be arranged. طبعا سهل، انا هختار من هنا الترتيب مهم، يعني الاول مختلف عن الثاني مختلف عن الثالث، فاذا الترتيب مهم فاحنا هنا هنستخدم implementation. احنا عندنا 12 هنوزعهم على 3 اماكن يبقى 12 بي 3 عشان يطلع الانسر 1320. تعال نشوف نمبر تي. طبعا اشمعنى يا مستر اخترت implementation؟ عشان هنا الراجل بيقول لك بوضوح جدا انا عايز ارتب الاول والثاني والثالث، يبقى الترتيب مهم في مسائل. طيب عندي اكسبنشن 2x بلس 1 اوفر x سكوير اول باور 15، عايز الفري تيرم اوف x. تعال نجيب الجنرال تيرم تي ار بلس 1 ايكوال 15 سي ار 2x all power 15 minus r times 1 over x square all power r. طيب يبقى ال 15 minus r minus 2r free term يعني ده equal 0، يبقى نيجاتيف 3r equal نيجاتيف 15، يبقى الr بس equal 5، يبقى احنا هنجيب t 6. خد بال حضرتك هو هنا ما قالكش قول لي الاوردر بتاعه، عشان في الامتحان اللي احنا كنا لسه عاملينه لقيت ناس جابت الاوردر ومشيت، هو مش عايز الاوردر، هو عايز الترم نفسه. فهو هجيب انا بقى تي 6، تي 6 هيبقى ايكوال، ابقى فاهم ان مفيش اكسات بقى، 15 سي 5 في 2 اهي باور 15 ماينس ار يبقى باور 2. طبعا نثبت بعد كده ان هو ما فيهوش كونتينز اهو then proves that ان الاكسبريشن ده does not contain the term contained x power 5، يبقى 15 اهو minus 3r equal 5 هيطلع نيجاتيف 3r equal نيجاتيف 10، يبقى الار هتطلع ب 10 over 3 لسه قايلين not belong to n زي المسائل اللي احنا لسه حلينها في الامتحان اللي قبليه. طب تعالى نشوف نمبر 3. نمبر 3 بيقول لك a plus b ب 3 equals x و a minus b ب 2 equals y. Then the least value for the numbers x factorial x minus y equals. مسألة حلوة جدا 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 ومهمة جدا جميلة. هو بيقول لك ايه؟ أقل حاجة لل a plus b ب 3 equals x. عايز الكل يركز معاك كويس قوي في الحته اللي جايه دي. الكل يركز معاك كويس قوي. بصوا كده a plus b ب 3 equal x، ما هو ده معناه ان ال a plus b ده greater than or equal 3. لما نبقى عايزين ال least value يبقى ال a plus b ده يبقى ب 3، فساعتها تبقى 3 ب 3، ف 3 3 بي 3 لو عملناها على الكالكوليتر عندنا هتطلع ب 6. طيب والتانية برضه نفس الكلام a minus b greater than or equal 2، عشان تبقى اسهل حاجة تبقى a minus b ب 2 فيطلع ده 2 ب 2 فيطلع 2 ب 2 ب 2. فما هو اجيب فيكتوريال 6 minus 4 فيطلع فيكتوريال الفوق اللي هي هتطلع بكام؟ ب 24 من المسائل المهمه جدا. يبقى لو انا عايز اصغر فاليو least value of the number فيكتوريال اكس minus واي، يبقى انا عايز اصغر حاجه للاكس واصغر حاجه للواي. فاصغر حاجه للاكس تبقى البي بس البتاع دي ب 3، اصغر حاجه للواي تبقى بايه؟ ب احنا دخلنا فين؟ مش عارف رحنا احنا من بعض فين؟ تعالى نرجع كده اهو. حاجة حصلت. خلاص؟ يبقى الاي بلس بي ده أكبر حاجة والاي بلس والاي ماينس بي كده أصغر أكبر حاجة برضه ده ب 3 وده ب 2. If the middle term in the expansion ده is 9th term، هو الميدل تيرم يا جماعة 8n ده على طول even. يبقى عشان أجيب الميدل تيرم 8n over 2 plus 1 equals 9.
خد بالك n اوفر 2 يعني 4n، وادي ال1 الناحيه الثانيه تبقى 8، يبقى منها ال n بكام؟ ال n ب2 على طول، يبقى ال n ب2 على طول. يبقى الميدل تيرم بتاع الايفن، الباور الايفن، بناخد ال 8n اوفر 2 بلس 1. طيب تعالى لنمبر 5. دي برضه من المسائل الحلوه جدا، المسائل الحلوه جدا جدا. بص يا سيدي، بقول لك ايه؟ النورم اوفر زد والنورم بتاع زد بلس 2 then the real part of the complex z equal. خد بالك، لو احنا اعتبرنا ان الزد ده اسمه اكس بلس واي اي، فالنورم بتاعه عباره عن ايه؟ اكس سكوير بلس الواي سكوير، مش ده اللي كنا بنعمله؟ بناخد الاولاني سكوير بلس الواي سكوير تحت روت، مظبوط؟ ايكوال. طب لو زودت على الزد 2 يبقى هزود على الريل بارت 2، يبقى اكس بلس 2 اول باور 2 بلس واي باور 2، كل ده تحت روت. طير الروت مع روت، يبقى اكس سكوير بلس واي سكوير ايكوالز، خد بالك، اكس سكوير بلس 4 اكس بلس 4 بلس الواي سكوير، فالواي سكوير تمشي مع الواي سكوير، والاكس سكوير تمشي مع الاكس سكوير، يبقى لك 4x ايكوال نيجاتيف 4، يبقى الاكس بس ايكوال نيجاتيف 1، يبقى ريل بارت بنيجاتيف 1. اللي انا عايز بس الناس تبقى متاكده منه، اني اول لما العب معاك في حته الزد، فانت على طول وانت مغمض اكتب لي ان ده اكس بلس واي اي. بعد ما تكتب لي ان ده اكس بلس واي اي، لما اقول لك زد بلس 2 يبقى انا زودت على ريل بارت. طب زد بلس 5 اي يبقى انا زودت على الحته اللي فيها اي، بقت واي بلس 5 اي، يبقى انا هنا زودت على الجزء اللي فيه الجزء اللي فيه الريل، مش الجزء اللي هو الكومبلكس او الايماجينري بارت، مش الايماجينري بارت. طيب the complex form of the numbers ده ثاني يعني مش محتاجين نتكلم. طبعا هتطلع ب الانجل هتطلع ب 60، لسه هنختار بالظبط. الانجل هتطلع ب 60 موجوده في الفور سكواد، يبقى نيجاتيف باي اوفر 3 فوق اي نيجاتيف باي اوفر 3 تان سيتا اهو، هتبقى 2 3 اوفر 2 اللي هي هتطلع السيتا ب 60. موجوده في انهي كواد دي يا مستر؟ في الفور سكواد، يبقى 360 ماينس 60 تبقى ب 300. مش هينفع نخلي انجل اكبر من 180 ونعملها ماينس 360 فيدينا نيجاتيف 60 اللي هي نيجاتيف باي اوفر 3. طيب هنا السؤال حلو قوي. 5 اوميجا بلس 2 5 اوميجا باور 2 اول باور 3 5 اوميجا بلس 5 اوميجا باور 2 يا جماعه، لو خدت منهم ال 5 كومن يبقى اوميجا بلس اوميجا باور 2 بلس 2. اوميجا بلس اوميجا باور 2 بنيجاتيف 1. نيجاتيف 1 ده كده بنيجاتيف 1 تايمز 5 يبقى نيجاتيف 5 بلس 2 هيطلع نيجاتيف 3. هو عايز الكلام ده اول باور 3 عشان يطلع الكلام ده نيجاتيف 27. نمبر 8، انا شايف ان امتحان الالجبرا من الامتحانات السهله جدا. put the number ده in the put the number ده in the trigonometrical forms and find the two square root زي اللي احنا لسه حلينا في الامتحان اللي فات، مش هحلها تاني. لكن المساله نمبر 2 مساله حلوه جدا. if z equal e power theta i يعني ايه؟ يعني الزد equal اهو الاب 1 كوزاين سيتا بلس اي ساين سيتا. دي معناها انا بس حاجه على جنب قبل ما ابدا افكركم بحاجه. افكركم ان كوزاين 2 سيتا equal 2 كوزاين سكوير سيتا ماينس 1. 2 كوزاين سكوير سيتا ماينس 1 او 1 ماينس 2 ساين سكوير سيتا. مظبوط؟ سوري هي 2 ساين سكوير سيتا ماينس 1 2 ساين سكوير سيتا ماينس 1 او 1 ماينس 2 كوزاين سكوير سيتا. كلام جميل جدا. وساين 2 سيتا ايكوال 2 ساين سيتا كوزاين سيتا. طيب نفترض ان انا عايز كوزاين سيتا بس، تبقى 2 ساين سيتا اوفر 2.
طب لو انا عايز ساين ثيتا بس يبقى 2 ساين ثيتا اوفر 2 كوزاين ثيتا اوفر 2. عشان بس انا هستخدم دي دلوقتي حالا في اللي انا هقوله ده. لو انا بصيت كده مع بعض 1 بلس الزد اللي هي كوزاين ثيتا بلس اي ساين ثيتا، وتحت 1 ماينس كوزاين ثيتا ماينس اي ساين ثيتا. كلام جميل قوي، كلام جميل جدا. طيب هي كوزاين ثيتا يا شباب ايكوال ايه؟ يبقى هي 2 كوزاين سكوير ثيتا. انا بس هنا هنكتبهم عدل اهو، 2 كوزاين سكوير ثيتا ماينس 1 1 ماينس 2 ساين سكوير ثيتا زي ما كنا كاتبينهم في الاول. طيب لو انا عايز اشيل كوزاين ثيتا ممكن احط مكانها 2 كوزاين سكوير ثيتا اوفر 2 ماينس 1. طب والساين ثيتا ممكن اشيلها احط مكانها 2 الساين ثيتا اهي، احط مكانها 2 ساين ثيتا اوفر 2 كوزاين ثيتا اوفر 2. وده فعلا اللي انا هعمل. بص كده معايا اهو، هيبقى 1 بلس، يبقى الكوزاين ثيتا بس هتبقى 2 كوزاين سكوير ثيتا اوفر 2 ماينس 1 بلس الساين ثيتا هشيلها واحط مكانها 2 ساين ثيتا اوفر 2 كوزاين ثيتا اوفر 2. طب مين اللي جاب الكلام ده في بالك يا مستر؟ اللي هو طالبه كوتان ثيتا اوفر 2 دي. حلو. طب وتحت 1 ماينس الكوزاين ثيتا برضه تحت هشتغلها زي ما هي، الكوزاين ثيتا هشيلها واحط مكانها كوزاين ثيتا 1 ماينس، خد بالك 2 ساين سكوير ثيتا اوفر 2. ما هو انا ذكي، ما هو انت لازم وانت بتشتغل تبقى ذكي، ما انت عايز توصل للكوزاين على ساين، يعني عايز تخلي فوق كل الكوزاين وتخلي تحت كل الساين. عشان كده هنا هشيل 1 ماينس، هستخدم القانون الثاني 1 ماينس 2 ساين سكوير ثيتا، 1 ماينس 2 ساين سكوير ثيتا. فانا هنا استخدمت ده بلس، لا ماينس برضه الاي، بالك الاي هفكها بقى بساين 2 ثيتا زي اللي فوق، 2 ساين ثيتا اوفر 2 كوزاين ثيتا اوفر 2. كلام جميل جدا. يبقى انا كده كل لعبتي اني فكيت كلمه الكوزاين حطيت مكانها 2 كوزاين سكوير ثيتا اوفر 2، وفكيت كلمه الساين حطيت مكانها 2 ساين ثيتا اوفر 2 كوزاين ثيتا اوفر 2. عشان الاقي ال1 مشي مع ال1 والاقي ال1 مشي مع ال1 ودي بقت بوزيتيف خلاص. طيب ايه رايك فوق لو خدت 2 كوزاين ثيتا اوفر 2 كومن، 2 كوزاين ثيتا اوفر 2 كومن، هيتبقى لك 1 صح كده؟ انا خدت 2 كوزاين، لا هيتبقى لك كوزاين ثيتا اوفر 2 ماينس ولا بلس في فوق بلس ساين ثيتا اوفر 2. كلام جميل. طب وتحت لو خدت من تحت 2 ساين ثيتا اوفر 2 هيبقى لي ساين ثيتا اوفر 2 ماينس اي كوزاين ثيتا اوفر 2. عشان تلاقي 2 كوزاين ثيتا اوفر 2 و 2 ساين ثيتا اوفر 2 يديك 2 كوتان ثيتا اوفر 2. ادي اللي انا عايز اوصل له. يبقى انا هبتدي اشتغل مع دول بقى، مع الجزئيه دي كده اهي. طيب هي فوق كوزاين ثيتا اوفر 2 بلس اي ساين ثيتا اوفر 2 ماشيه. طب تحت ما هم متبدلين، يبقى احنا في انهي كواد؟ يبقى اللي من غير اي بوزيتيف ونيجاتيف، يبقى احنا في الفورس كواد. يبقى شيل من الانجل في الفورس كواد 360 ماينس 60. يبقى عشان احول الساين لكوزاين كنا بنعمل 270 بلس ثيتا. المهم هنعمل الاثنين دول ماينس بعض بعد ما نظبطها، يعني هنعمل كده اهو فوق زي ما هي، تحت بقت كوزاين احنا قلنا 270 بلس ثيتا، يبقى 270 بلس ثيتا اوفر 2 ماينس اي ساين 270 ماينس ثيتا اوفر 2
بقى ده كومبلكس وده كومبلكس، لما نيجي نعملهم ديفايد بعض يبقى بنعمل الانجل ماينس، فتطلع ده كله ب 1، فكل ده يمشي ويبقى لي 2 كوتان سيتا اوفر 2 هي اللي انا عايزها. مساله مهمه جدا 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 واثبات مهم جدا، ولازم تبقى واخد بالك كويس جدا من القوانين دي. كوزاين 2 سيتا 2 كوزاين سكوير سيتا ماينس 1، او 1 ماينس 2 ساين سكوير سيتا، وساين 2 سيتا 2 ساين سيتا كوزاين سيتا. لو انا عايزها كوزاين بس او ساين بس يبقى برضه انا هشتغل جوه بسيتا اوفر 2. طيب تعالى نشوف السؤال اللي بعد كده اللي هو نمبر 9. 1 بلس واي 1 والديترمينيشن قدامكم ده، وبقول لك عايز الكلام ده يبقى بواي سكوير. طيب عشان يبقى الكلام ده بواي سكوير الموضوع سهل جدا، انا عايز اوصل زيروهات، يبقى انا عايز اوصل للزيروهات بتاعتي. فانا لو قلت الفيرست رو اهو R1 ماينس R2 وهنا R1 ماينس R3، بص كده اللي هيحصل R1 ماينس R2 يبقى 1 ماينس، يبقى دي هتبقى نيجاتيف 1. 1 ماينس 1 تبقى 0. 1 ماينس 1 تبقى 0. طب 1 ماينس 1 تبقى 0. 1 ماينس ده تبقى نيجاتيف واي. 1 ماينس ده تبقى 0 وفوق زي ما هو 1 1 1. لو جيت احنا قلنا اول ما نلاقي 2 زيروز يبقى ممكن نفك نيجاتيف واي تايمز نيجاتيف واي فهيطلع واي سكوير. دايما مساله الديترمينيشن تبقى تافهه جدا بس لو مشيت فيها الطريق المظبوط بتاعها. طيب تعالى نمبر 10. نمبر 10 بتقول لحضرتك الاتي. نمبر 10 مساله من المسائل choose the correct answer. The equation of the sphere which its vertex equals 0 4 0 and touch x z plane. touch x z plane يبقى radius 4. تبقى ب 16. يا ترى بقى دي ولا دي؟ طبعا هنا هي x minus 0 y minus 4 يبقى الانسر المظبوطه هي الانسر نمبر بي. وهنا اول ما اقول لك touch x z يبقى الراديوس بتاعها هو الواي، فالراديوس بتاعها هو الفور. احنا عارفين ان x minus ال all square plus y minus n all square plus z minus k all square equal radius square، عشان كده اخترنا نمبر بي. طيب تعالى نشوف نمبر 11 solving the system دي اتكنسلت نمبر 11. طيب تعالى نشوف نمبر 12. نمبر 12 بتهيألي حفظنا دي كويس قوي. يبقى كوزاين سكوير 30 بلس كوزاين سكوير 70 بلس كوزاين سكوير سيتا ايكوالز 1. واحسب ده على الكالكوليتر وادي ده الناحيه الثانيه عشان تطلع 68.61. اديكم شايفين حتى الحاجات المحفوظه كويس جدا بتيجي في الامتحان فبتسهل عليك الامور. The measure of the angle between two straight line، يبقى انت المفروض منك ان انت تجيب لنا الدي 1 والدي 2. طيب الدي 1 اهو عشان نعملهم ضد بعض على النورم بتاع الاولاني في النورم بتاع الثاني. طب خد بالك الدي 1 يبقى نيجاتيف 5 اهو اللي جنب الكي ونيجاتيف 1 وفوق دوت الدي 2 اللي تحت 3 اقف دي نيجاتيف واي ما ينفعش لازم اخليها واي، بعمل تايمز نيجاتيف فوق وناخد نيجاتيف تحت يبقى نيجاتيف 4 و2. لازم اتاكد يا شباب ان هي اكس بلس ان هي اكس ان هي واي ان هي زد. لازم الساين بتاعتها بوزيتيف ومفيش جنبها ولا نمبر. بعد كده اخد ده سكوير نيجاتيف 5 سكوير يبقى 25 بلس 1 بلس 16 في روت التاني اللي هي 9 بلس 16 بلس 4 واخد ده ضد ده اوفر ده عشان تطلع الانجل 85 ديجري و4. طبعا ده مين؟ ده كوزاين سيتا عشان الخيبان اللي لسه مش حافظ السؤال مش حافظ القانون يبقى كتبنا له القانون. ذا تو ستريت لاين دول هل يا ترى باراليل ولا سكيو ولا بيربنديكولار ولا كونجنت؟ طبعا هما مش كونجنت لان الدايركشن فيكتور بتاعهم مش قد بعض. طيب هل هما باراليل؟ لو خدت نيجاتيف 2 اوفر 2 ما بتساويش 7 اوفر نيجاتيف 1. طب هل هما بيربنديكولار؟ تعالى ناخد الدي 2 تايمز نيجاتيف 2 بنيجاتيف 4 نيجاتيف 1 يبقى نيجاتيف 7 بلس 11 يطلع 0 يبقى هما الاثنين فعلا بيربنديكولار
يبقى number 14 is perpendicular. طيب number 15. prove that in the two triangles that the triangles whose vertices ده is isosceles triangle. طبعا من المسائل التافهه جدا. ادي A ادي B ادي C اجيب الاي بي. بنجيب الاي بي ازاي يا مستر؟ سكوير روت 5 minus 7 يبقى نيجاتيف 2 سكوير بلس 3 minus 1 يبقى 2 سكوير بلس 4 minus 3 يبقى 1 سكوير ايكوال. وبرضه نفس الكلام البي سي والاي سي عشان يطلع اتنين منهم قد بعض والتالت مش قدهم. اقول لكم مين هم الاثنين اللي طلعوا قد بعض. الاي بي طلع ب 3 والبي سي برضه طلع ب 3 والاي سي طلع بروت 32 ويبقى كده حلينا مساله تافهه وجميله. طيب نمبر 16. if theta z formed by the straight line passing through the and the origin point in the positive direction of z axis then cosine theta z is. خد بالك ما هو ده الفيكتور، يعني هو راجل عايزك تجيب له الدايركشن فيكتور بس عايز الحته بتاعت الزد بس. طب ما سهله 3 اوفر 1 نيجاتيف 1 اوفر 1 اوفر خد السكوير روت اللي تحت. سكوير روت ل 3 ب 9 9 3 سكوير ب 9 نيجاتيف 1 ب 1 1 ب 1 يبقى 9 بلس 1 بلس 1 يبقى كل واحده فيهم اوفر روت 11 اوفر روت 11 اوفر روت 11. هو عايز بس اللي في اتجاه الزد اكسس فتطلع 1 اوفر روت 11 ويبقى هي دي الانسر المظبوطه. وده كويشن نمبر 16. بقى لنا 2 كويشن بس ونخلص حصتنا النهارده. نمبر 17 بيقول لك ذا لينس اوف ذا بيربنديكولار ودي كانسلد. طيب نمبر 18. نمبر 18 بيقول لك find the different form of the equation of the plane دي برضه كانسل. find the measure of the angle between the two straight line اللي الدايركشن كوزاين بتاعهم ده ما فيهاش اي حاجه صعبه الا حاجه واحده بس، ان شكل الدايركشن فيكتور الثاني غريب. هو كوزاين سيتا ايكوال اهو الدوت بتاعهم 1 و1 و2 دوت روت 3 ماينس 1 هو بس يخوفك بالشكل ونيجاتيف روت 3 ماينس 1 و4 وتحت على النورم بتاع الاولاني 1 سكوير بلس 1 سكوير بلس 2 سكوير يبقى 1 سكوير ب 1 بلس 1 سكوير ب 1 بلس 2 سكوير ب 4 يبقى روت 6 وتحت برضه سكوير روت ده بوطول ده وبوطول ده وبوطول ده واجيب كوزاين الانجل بتاعتهم فموضوعها سهله تطلع سيتا ب 60 ديجري. طيب اخر مساله عندنا في حصه النهارده كويشن نمبر 19. نمبر 19 بتقول لك برضه سؤال سهل جدا اهو. if the plane ده cut the coordinate x axis y axis at A و B و C calculate the area of the triangle. احنا ممكن نقولها لا يا مستر ده بلين ومش لا هو لما ده قط الاكس اكسس يبقى الواي بزيرو والزد بزيرو يبقى البوينت الاولى 3 تروح الناحيه الثانيه بالديفايد تبقى 4 و0 و0 دي الايه. طيب والبي ما هو قط واي اكسس ات بي يبقى الزد وده بزيرو يبقى 0 و6 و0. طيب والسي اهو يبقى احط الواي والاكس بزيرو تبقى 0 و0 و3. خدوا بالكم بقى من الحته اللي جايه دي. الاريا بتاع الترينجل بتساوي هاف تايمز ده تايمز ده. بس في ناس هتغلط وتعمل هاف تايمز الاي تايمز البي. لا هو لازم تو ادجيسنت سايد. يعني ايه تو ادجيسنت سايد؟ يعني حضرتك لازم تروح تجيب لي الاي بي الاول وتجيب لي البي سي الاول. فتقول لي الاي بي 0 ماينس 4 يبقى نيجاتيف 4 و6 ماينس 0 يبقى ب 6 و0. والبي سي يبقى سي ماينس بي 0 ماينس 0 ب 0 0 ماينس 6 يبقى نيجاتيف 6 و3 ماينس 0 ب 3. ادي الاي بي وادي البي سي وبعدين تروح حضرتك تقول لي هاف تايمز الاثنين بقى تايمز بعض تقوم حاطط لي اي وجي وكي اهو وحاطط الاي بنيجاتيف 4 و6 و0 و0 ونيجاتيف 6 و3
وجايب الاريا بتاعتها عشان تطلع الاريا ب 3√29. زي ما انتم شايفين الامتحان ما خدش مننا وقت كتير، مش عارف الوقت قد ايه، بس انا شايف ان الوقت مش كتير الحمد لله. محتاجين بس نركز كويس. هنخلص الامتحانين دول وهنحل الامتحان الثالث هومورك ويتبعت على الصفحه عندنا على صفحه الواتساب. كل سنه وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.